السلام عليكم. وصفتنا اليوم سباغيتي بالبصل والطماطم من قناة شيف صالح الباتني. في المقلة ديري شوية زيت وبصلة كبيرة مقطعة صغير، خليها تذبل مليح، ومن بعد زيدي لها زوج حبات طماطم كبار مسكرفجين، غطيهم ثاني يطيبوا شوية واحد 5 دقائق هكذاك، ومن بعد زيدي طماطم مصبرة، ملح، كركم، فلفل كحل، عكري وفلفل احمر حار، زنجبيل وثوم بودرة، قليهم مليح مليح مع هذيك الطماطم المصبرة، ومن بعد زيدي لهم كاس تاع ما ولا زوج كيسان يكون سخون، ومن بعد لوحي بعد ما يغلي طبعا لوحي سباغيتي تاعك قيس paquet ولا اقل من ال paquet بشوية، زيدي لها قرن تاع فلفل حار، وخليه ما تكسريش هذاك السباغيتي، خليه كيما راه بطولو، كل مرة حركي شوية حتى يطيح كامل في المقله، وغطيه خليه يطيب على نار هادية. مرة على مرة حركية، وكي تشوف فيه طاب زيدي له معدنوس وكزبر مقطعين وطفي. قدميه مع شوية فرماج تحبي مبشور ولا قطع كيما تحبي، انا درت فرماج شاف مقطع، جا بنين بزاف. يعطيك الصحة شيف صالح الباتني، ونتلاقاو في فيديو اخرى باذن الله.